اي يمسيك بالخير للاختي. هاي هاني قعدت، هيا عاد كيما وعدتني، قلت لي كل عشوية كليمة زمنية من قاع الخابية قبل ما يدنس البراق. ايوه بي اختي، نكمل اللي في يدي ونجي لله نجبدلها كليمة زمنية بلدية على كيف كيفها. اي هاني نستنى، تبطاش عاد. يا شومي وقتاش صار هذا الكل؟ هاو ما في باليش. يا شومي عليها كيفاش عملت. يا شومي هاو خنار كبير هذا، ما نجمتوش. تعرفوا في الربط وين تدور تسمع كان يا شومي بين نساء كلمة ما تغيب على طعام، خاصة كي يسمعوا كلمة هكا ولا هكا، حاجة تخليهم مصدومين من اللي سمعوه ومن اللي شافوه. ووه يا شومي ما عادش بكري على العشاء. أي يا جماعة نبقيكم بالخير.